بنات السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين ناشطين؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. وكنقول لكم كي درتوا مع هذا الجو اللي تبدل؟ الله يرزقنا الصحة والسلامة والله يحفظكم بما حفظ به الذكر الحكيم. اليوم جيت نشارك معكم السرديل الكواري اللي انا كنموت عليه، كنموت انا على السرديل كيف ما كان حاله. شكون بحالي البنات عزيز عليها السرديل؟ انا نبغيه مقلي مقلي، لا في الزيت، لا غير هكا في الفران، ولا مشوي ولا كواري. شي حاجة اللي فوق القياس هو السرديل بالنسبة لي انا. هنا خديت واحد طنجره، درت الثومه، حكيت الثومه، درت la sauce ديال مطيشه، كاس ديال الماء، شوية ديال الكمون، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكينجبير، وشوية ديال البزار والتحميره، وشوية ديال القزبر يابس، وشوية ديال الملح غير شويه. هنا خديت ربع ديال الحامضه مصيره ضفتو la sauce. صافي شعلت عليها خليتها تشحر. الوقيته اللي كتشحر ليا la sauce déjà انا غاسله السردين، محيده ليه القشرة الجلدة ديالو، درتو في الفرامه اولا ال hachoir، زدت عليه الثومه، شوية الملحة، شوية الكمون، وشوية السكينجبير، وشوية الخرقوم، شوية ديال التحمير. المهم العطريه اللي درت في la sauce درتها في السردين، وزدت واحد نص حامضه صغيرة خضراء. هنا طحنتو، زدت عليه شوية ديال الروز، غير واحد المعلقة كبيرة هكا كاينه. صافي وخلطت وزدت شوية ديال السودانية. هنا بالنسبة اللي كيبغي الحار اللي ما عندوش الوليدات. صافي وبديت تنكور ونحط، كورتو كامل حطيته. والسردين مفيد والله البنات، لا السردين مفيد والله للصحة، غير خذوه، خصوصا حنا العيالات. ملي كورتو دزت la sauce لقيتها تشحرات وتعقرات، هانتوما بقات غير الزويته. هنايا حركتها شي شوية وزدت عليها واحد الكاس ديال الماء ما فتوش. صافي وخليته كيغلى. على ما يغلى ليا هاد الطنجره دزت قطعت الفلفله حلوة، وخديت الزيتون حيدت ليه العظم ديالو حتى هو حطيته مع السردين لان غنرمي كلشي في دقه واحدة. صافي رجعت للطنجره لقيتها يعني بدات كتغلي، ضفت الفلفله هي الاولى، عاد باش ضفت الكويرات ديال السردين، وزدت هذا الزيتون، ودرت الربيع مقطع اللي غير القزبر، ما تنديرش المعدنوس انا في الحوت. صافي وبديت كنروي هذا السرديل غير بهذيك la sauce راها قليله كيف كتشوفوا، بحال بللت بها داك الشيء باش ياخذ le goût. صافي هنايا راه طاب ليا، طاب الزيتون شحرته صافي وحطيناه بالصحة والسلامة. شوفوا كي جات المريقه ملبيه وخويتره على مزويناتها، وجا لذيذ والله العظيم الا جا لذيذ فن فن فن. البنات جربوا هاد الطريقة وردوا عليا، وكنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وشكرا للناس اللي كيدعموني ودائما كيدخلوا عندي تعاليق زوينة، الله يكثر خيركم والله يحفظكم، ونهاركم مبروك. السلام عليكم ورحمة الله.